السلام عليكم خوتي خواتاتي المتابعين الكرام ديال القناة ديال دريس اطلس المتواضعه. كما وعدناكم خوتي ديما الجديد وديما الجديد. المهم جبت لكم اليوم واحد السلعة تبارك الله، الله يعمر ليها الدار، واحد الخرفان ديال العيد، غير الخروفات تبارك الله اللهم بارك. الثمن راه مناسب والجوده. وهاد الغنم هادي فين كاينه؟ كاينه في اقليم الخميسات، منطقة راس الجري. الجودة اللهم بارك. المهم اللي بغى شي حاجة من هاد الخروفات هادو هما ما عليه الا يتواصل معنا على الرقم اللي غادي تلقاوه في اول تعليق. وشكرا لكم خوتي خواتاتي. المهم نخليكم مع واحد اللقطات في هذا الفيديو هذا هو، تشوفوا الجودة والخير تبارك الله اللهم بارك. كما كتشوفوا معنا واحد الخروفه كتشرب، شوف تبارك الله اللهم بارك تبارك الله. انا غنحركهم باش اللهم بارك. شوف تبارك الله الخير ديال مولانا اللهم بارك. مرحبا بكم خوتي خواتاتي، مرحبا. بالنسبة للمرعى خوتي خواتاتي، كما سبق لي وقلت لكم هاد الغنم هادي هي راه كانت كترعى كتسراح، وهذا فهاد الخير هذا اللي داز تبارك الله، بهاد الامطار ديال الخير اللي رحمنا بها ربي والربيع كان الخير موجود. وهذا المهم من بقات ليها تقريبا ديك 4 شهور بحال ما هكاك، 4 شهور قل شي حاجة، دخلات للكوري تربطات باش تعلف كما كتشوفوا معنا تبارك الله. وهي مازال في طور الانجاز، راه مازال تزيد تولي هكا، راه ما يجي فين نوصلوا للعيد باش نعيدوا ان شاء الله باذن الله. تتلقى الغنم تبارك الله ولا التامره ولا بخير. كما سبقوا قلنا خوتي خواتاتي، السيد راه كيتهلا، وبلا ما نحتاج نعاود لكم على المنطقة وعلى الناس ديالها، الناس ديال الجود والكرم والخير تبارك الله. الناس دراوش هنايا، الناس راه تيعرفوا غير المعقول، راه ما كاينش هذاك الشيء ديال الخواض ولا الناس هنايا راه من ايام زمان وهما عايشين بهذا الشيء هذا هو. وراه كتعرفهم تقريبا مكناس كاملة مع هنايا، حيت هذه المنطقة هذه جات الحدود ديالها زمور مع قروان مع اقليم الحاجب، حيت هذه المنطقة هذه مقسومة على جوج، فيها واحد الجهة تابعه للاقليم الحاجب وواحد الجهة تابعه لاقليم الخميسات. المهم خوتي خواتاتي نخليكم مع اللقطات الاخيرة من هذا الفيديو هذا هو، تشوفوا كيفاش دايرة الجودة وكيفاش داير المرقاد وكيفاش الخير تبارك الله. ودعيو معنا خوتي والتيسير وبالخير ويسخر ربي في هذا الشيء هذا هو. وشكرا لكم خوتي خواتاتي. وما تنساوش بالنسبة للناس اللي مازال ما اشتركوش عندنا في القناة، فعل الجرس، دير abonner وفعل الجرس ودعمنا بالاعجاب باش نستمروا في انشاء المحتوى ونجيب لكم الجديد. وشكرا خوتي خواتاتي، وتحياتي لكم خوتي المغاربة في جميع انحاء العالم. مرحبا بكم خوتي خواتاتي عندنا في اقليم الخميسات منطقة راس جري. مرحبا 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 والف مرحبا خوتي خواتاتي. الله يسخر للجميع والله يشوف من حال الدرويش. كما كتشوفوا مع الزيادات هذه هي الاخيرة ديال الاسعار، وزادوا في كل شيء، زادوا في البوطه، زادوا في كل شيء، زاد فيه تقريبا. القضية ولات بالنسبة للدرويش راه القضية صعيبة، راه لا اله الا الله. والمهم نخليكم اخوتي ونخليكم تولعوا شي شوية. وبالنسبة للدراوش راه هاد السيد هذا هو راه كيتعامل، الا قصتيه وجيتي شفتيه وعزلتي شي بياسه بغيتي تاخذها راه ما غيخليكش تمشي بلاش، راه غادي يتعامل معاك. وشكرا خوتي خواتاتي، تحياتي لكم جميعا. الى الفيديو المقبل ان شاء الله باذن الله على قناة ادريس اطلس. تحياتي لكم.